مر عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو أمير المؤمنين آنذاك ومعه الأحنف بن قيس، مروا على راعي غنم، فقال له عمر: بعنا شاة من هذه الغنم. فقال الراعي: قال: أنا والغنم لسيدي، يقول أنا عبد مملوك ما أملك شيء. فقال له عمر رضي الله عنه يختبره، قال: بعنا شاة من هذه الغنم وقل أكلها الذئب. فقال الغلام: وأين الله؟ رفع إصبعه إلى السماء قال: وأين الله؟ أقول لك أكلها الذئب وأنا بعتها، أين ربي؟ ما هو يشوفني، ما هو يعلمني. فبكى عمر حتى اخضلت لحيته، وذهب إلى سيد هذا الغلام واشتراه وأعتقه، وقال: كلمة أعتقتك في الدنيا أرجو الله أن تعتقك من النار يوم القيامة. أين الله؟ منهج حياة. أين الله في تصرفاتك؟ أين الله وأنت تضغط الأزرار لتزهم على حرام؟ أين الله وأنت تنشر البلوتوث توزع الفاحشة في الذين آمنوا؟ أين الله وأنت تنظر بعينك إلى محارم الله؟ أين الله وأنت تسمع بأذنك ما يسخط الله؟ أين الله وأنت تتعامل بالربا؟ أين الله وأنت تسرق المال المعصوم؟ أين الله؟ أما استشعرت أن الله يراك؟ يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها: إن الذي خلق الظلام يراني.